السلام عليكم البنات، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير، وان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. شوفوا تفرجوا الفيديو بلا ما تشوفوا في وجهي، راه غيسطيني بلا ما تسطاو تنتوما معايا فيه، والله القسم الا غيسطيني. المهم تسمعوا داكشي اللي غنقول لكم انا بلا ما تركزوا على وجهي. انا حتى كنقول اني نلعبوا في شي بلاصة كيخرج ليا شي بلاصة كاع ما معوله عليها كاع في مره. خليه لا خاطر حتى هو جاتو لي انتكاسه ولا جاتو لي انتفاضة ولا ما عرفت شنو، المهم جاتو شي حاجة. المهم راه مخلينو على خاطرو. حتى انا اللي كيعجبني فيها البنات هو l'éclat. نتوما راه شوفوا راه محبب وحالته حاله، ولكن راه كاينه l'éclat. شفتوا راه عطيني l'éclat، ايوا راه عطيني l'éclat. لا تقولوا راه محببة فيها les taches ولا، راه كاينه la bonne mine، كاينه ديك اللمعة، راه كاينه. كاين المشكل ديال الحبوب اختي، خليه تيتنفس على خاطر خاطرو وحنا معاه. المهم انا اليوم بغيت نجاوب على ال commentaire ديال هاد السيده. هما جوج ديال les commentaires كيعانيو من الجفاف ديال اليدين، عندهم النشوفيه ديال يديهم وما عرفوا شنو غادي يديروا، يعني خافوا اشنو غادي يديروا ليدياتهم، ما عارفين شي حاجة. et en plus اننا les produits اللي فيهم les crèmes ديال اليدين تقريبا اغلبية ديالهم مقاطعينهم، يعني ما تناخذوش منهم. donc في هذه الحالة انا غادي نحاول نعطيكم واحد جوج ديال les gammes، je pense عندي جوج trois، جوج ديال les gammes. كاينين بزاف les gammes، ولكن انا دابا اللي موجودين عندي هما جوجات، غادي نحاول نوريهم لكم تاخذوهم. وحده زوينة، زوينين بجوج، يعني وحده راه خاصة غير ب les crèmes. الا مشيتي وريتيهم la marque كتقول لهم عافاك عطيني كريمة اللي مناسبة ليا، soit التشققات ديال اليدين او لا النشوفيه او لا الحساسية او لا، غيجيبوا لك هما اللي لايقة لك بالضبط النوع ديال يديك. او لا بالنسبة للدريات كاينين بزاف البنات كيبغيو كيقولوا لي عطينا l'adresse او لا قولي لنا في كاينه نبغي نجيو نتقداو من عندك او لا صيفطي لينا. انا ابتداء من هاد la vidéo غنبدا نحط لكم l'adresse ديال البارا اللي انا خدامه فيها، ونحط لكم حتى ال numéro ديال ال fixe. الا عندكم شي تساؤلات ولا شي حاجة اتصلوا بينا، مرحبا بكم. المهم بلا ما نطول عليكم انا غادي نوريكم les produits هما حاطاهم حدايا. غادي نبدا لكم باول produit اللي هي لينو. هذه راه فيها جوجات، فيها كاينه لينو، ها هما جوج شفتوهم، كاينه البيضة وكاينه الزرقاء. donc البيضة والزرقاء، ندويو حنا على الزرقاء اول وحده اللي هي هذه. هذه البنات ها هي بدات تبان باش اختي باني وباني، ها هي هذه البنات هذه intense، يعني بالنسبة للناس او للعيالات، الناس راه رجال وعيالات، بنات وولاد، كبير وصغير. بالنسبة للناس اللي la main ديالهم ناشفة بزاف، ناشفة بزاف بزاف بزاف، واحد النشوفيه خيالية. هذه intense يعني sur place، une fois كديريها كتبداي تحسي بديك الرطوبيه في يدياتك بدات كترطاب. يعني الناس اللي ناشفين يديهم، فيها la cire d'abeille وفيها la karité، ال beurre de karité اللي معروفة انها من بين الاشياء اللي كترطب لينا واحد الترطيب زوين زوين. فيها كتخلي لكم الحماية 24 ساعه، زائد انها البنات فيها 94% من les ingrédients naturels، يعني ما فيهاش des produits chimiques اللي غادي يخليو لينا داك اولا غيرجعوا لنا بالكحوليه على يدياتنا. هذه فيما يخص الزرقاء. فيما يخص البيضاء، هذه الناس اللي مجروحين ليهم يديهم، اللي عندهم الجرح، الفلح ملفلحين ليهم يديهم. كاينين شي عيالات ملي كيبرد الحال كيبداو يتفلحوا لهم يدياتهم، كيحتاجوا شي كريم تكون cicatrisante، في نفس الوقت كت réparer لينا الجلدة ديال يدياتنا. هذه راه كتحمي la barrière cutanée ديال la main، كت réparer ها الا كانوا فيها شي تقرحات اولا تجرحات اولا شوف شي جروحات، الا كانت مجروحة من الاخر كتكون مجروحة راه زوينة ليها بزاف، كت protéger ها وكترطبها في نفس الوقت. هذه 24 ساعه، هذه 48 ساعه، حيت les mains اللي كيكونوا irritées كيحتاجوا الترطيب اكثر من هذه. هذه كتصبر الترطيب ديالها 48 ساعه، حتى هي 97%. البنات ان لينو هذه اللي زايد هذه على الزرقاء، اللي زايدة البنات هذه على الزرقاء ان هذه فيها l'acide hyaluronique وحتى هي فيها la lanolline végétale. يعني l'acide hyaluronique راه كيرطب اكثر من بلاتي باش راسي كيبان فيها نقاد اختي الكاميرا. هذه كي قلت لكم هذه زيد فيها l'acide hyaluronique، وهذه فيها غير ال karité، يعني ال beurre de karité. donc هذه غادي تاخذها السيدة اللي البشرة ديال يديها ناشفة ليها وما عندهاش المشكل ديال التقصف او لا l'irritation، وهذه غادا تاخذها تقصف كندوي على الشعر، ما عندهاش المشكل ديال مفلحينش ليها يديها، يعني ما مفلحينش ليها يديها، فهمتوا؟ نساوها، كن supprimer التقصف، نساوها، ما مفلحينش لها يديها، عندها جروحات في يديها ولا مفلحين ولا مشكين ولا حالتهم، تاخذ هادي. هادي هي اللي كتليق، هادي كت réparer وفي نفس الوقت كتخلي لك واحد الترطيب اللي كيبقى طويل. علاش؟ حيت اليد اللي كتكون مشقة اولا مجروحة اولا فيها مشاكل كتحتاج للترطيب اكثر من اليد الاخرى، حيت كتنشف، حيت سبب دوك المشاكل هي النشوفيه. هادشي فيما كيخص لينا، انا وريت لكم هادي. وشوفوا البنات، راه كاينين des crèmes، الله القسم الا كاينين des crèmes كناخذهم انا من ما باش ندير لهم اشهار، وانما تيصدقوا ليا زوينين، يعني تناخذهم من اوريفلام، من افون، كيصدقوا زوينين، فيهم حتى واحد البارفان. ولكن البنات اللي عندهم حساسية من البارفان ديال اليدين، من الاحسن تاخذها من ال parapharmacie، كتكون يعني شي حاجة اللي plus médicale على انك تاخديها من الكاتالوج. ما بالنسبة للبنات اللي كيبغيو غير شي حاجة باش hydrater وها l'hydratation واخدين واحد البارفان زوين، ياخذوا مع من داكشي. تقريبا راه كيكونوا نفس الاثمنه، وحتى دوك راه ولاو غاليين، حتى داكشي راه كلشي زادو فيه، حتى حاجة ما بقات ساهله. عادة كاينه اللي ما كتبغيش كريم، كتبغيها تكون baume، بحال الشكل ديال baume، بحال الشكل ديال la crème ديال CeraVe، بحال le baume ديالها، كتبغيها بحال هكا تكون ثقيله، يعني ملي ديرها ليديها دير لها واحد la couche فوق يديها. تما كاينه هادي Vita Citral، هادي راها baume protecteur، هادي كترطب وفي نفس الوقت البنات انا راه مريضه، كترطب وفي نفس الوقت كت réparer، يعني كديرهم بجوج، كترطب وكت réparer. هادي كتليق للناس اللي عندهم مشكل من البرد، عندهم مشكل من الهواء، يعني داك الهواء الناشف l'air sec، عندهم مشكلة من الماء. وحتى الناس اللي تيكونوا كاينين شي رجاله الله يحسن العوان، كاينين شي رجاله الله يحسن العوان تيجيو عندي تيتقداونيش من عندي، كتكون عندهم مشكلة ديال يديهم، عرفتي، كيكونوا خدامين في البوصلانه ولا surtout في البني، surtout الرجال. زعما تحية لهم من هذا المنبر، الرجالة الصحاح، الرجالة اللي هازين المسؤوليه، كنحييهم انا من هذا المنبر. تيكون كيخدم في البني، يعني عنده القبص، عنده البوصلانه، عنده السيمه، عنده هادوك كيخليو اليدين كيوليو ماشي جافين، كيوليو حالتهم، يعني ربي بوحدو اللي كيكون عالم على دوك اليديات كيفاش تيكونوا. وفي العشية ما تيبقاوش قادين يهزو حتى شي حاجة ما كترد داك الالم اللي تيكونوا في يديهم، كياخذوا من عندي هادي. هادي زوينة اليوم، هادي يقدروا يستعملوها ملي يدخلوا للدار. بحال دابا انتي مرتو شري ليها اختي فحال هادي، ملي يدخل للدار ويغسل يديه عطية يدهن يدياتو بهاد la crème هادي، بعدا على الاقل ترطب ليه هادوك اليدين اللي كيتفلحوا كيوليو كحلين، باش ما يبقاوش بحال هكاك، وباش يلقى باش يخدم عليك. هادو زوينه، يعني ديريها يوميا، يديروا واحد noisette ويبقى تبقى تماصح، حيت baume باش تدخل مزيان اليد، غيدير شوية في يدي ولا ديري شوية في يديك. حتى العيالات اللي كيخدموا في ال ménage، اللي شابو ليهم حتى هما، العيالات اللي تيخدموا في كوزينه، العيالات اللي شوفوا اي مرأة كخارجه كتخدم بدراعها وكتجيب فلوسها بعرق كتافها، شابو ليها، شابو ليها فين ما بغات تكون، حيت هذيك المراة هذيك هي اللي نقولوا عليها مراة، هذيك هي اللي تستحق اننا نشكروها وتستحق اننا نوقفوا لها وقفه اجلاء ونقول لها تبارك الله عليك، حيت خرجت تخدم على راسها بعرق الجبين ديالها، ما طلبات حد، ما تسنات حد، ما وقفت على حد. وهذا الشيء اللي خصنا نكونوا حنا كاملين، ما خصنا نوقفوا على حد، ما خصنا نتسناو حد، وما خصنا نطلبوا حد. الواحد الاحد هو اللي كنطلبوه، كنوقفوا على سيدي ربي، كنتسناو من سيدي ربي وهو اللي كنطلبوه. يعني ما كاينش لاش نديرو واسط بيناتنا، ما كاينش انا نطلب واحد باش يجيب لي، حيت ربي كاين كيفاش كاينه سجدة وحده نقدر نسجد لسيدي ربي غيحقق ليا كلشي. يعني ما كاينش لاش انا ندخل الشريك او ندخل الواسط او المراسل بيني وبين اللي خلقني. فين فين ما غادي تشبتوا بربي، ربي ما غاديش يحاشمكم، وان شاء الله ديما غيكون معاكم. يعني راه نتوما فين سولتوني على المشكل اللي طرا ليا، كنحاول انني انا ما بغيتش حاليا، ما بغيتش نذكروا لكم حيت باقي ما نسيتوش. يعني واخا دازت عليه واحد المدة طويله، ولكن باقا ما نسيتوش وباقا كنتعالج منه. وان شاء الله une fois نحس براسي انني قاده نعاود لكم وقاده نقول لكم، غادي نعاود لكم وغادي نقول لكم. ولكن غادي نعاود نقولها لكم، انا ما غاديش نقول لكم المشكل ديالي على اساس انني باش ندير ال buzz ولا non. غادي نقول لكم المشكل ديالي باش تكونوا عبره وباش نفيقوا شويه، باش surtout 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 حنا باش نفيقوا شويه، باش نفيقوا، حيت الا ما فقناش ما غاديش نقدروا نزيدوا القدام. باش نتصرفقوا ونفيقوا، حيت حنا عيقنا وزدنا فيه. c'est vrai، انا كنعترف que حنا اللي عيقنا وزدنا فيه. المهم البنات، هادي راه وقيله دايرة شي 62 درهم ولا 70 درهم، وهادو وحده فيهم 40 درهم وحده 47 درهم. هاد الزرقاء 40 درهم وهادي 74 درهم. donc ها هما، انا غنخليهم لكم هنا، غنحاول نقربهم باش الا بغيتو تشوفوا، مثلا بغيتو تسكرينيهم. المهم ها هي، هادو بعدا، هادو بعدا، ها انت. يلا ملي بغينا نقادهم، الكاميرا باش تقدم لينا. شدي لي اختي، شدي، الله يهديك، كوني معانا بنت الناس. ها هما، alors هادي شتو وهادي باينة تنتي good. donc انا يعني ما فيتيش 100 درهم. غيرطبوا لكم. هذا راه جواب على جوج ديال les commentaires ولا مع ثلاثه. دابا غنحطهم، راه حطيتهم في الاول الفيديو. هذا جواب على les commentaires ديال البنات او السيدات اللي يديهم نشفوا ليهم وجاي البرد، جاي البرد، واليدين هما اللي كيكونوا اكثر عرضه لهاد المشاكل، يعني كينشفوا لنا بزاف وكيتاثروا لينا. donc شريوهم، جربوهم. كان ال budget ديالكم قادر يشريهم، شريهم. ما كانش ال budget ديالكم قادر يشريهم، شريو Glysoin، راه كاينه فيها الغليسيرين، كدير 30 درهم يمكن. شريو Glysolid حتى هو كاين. شريو فازلين تقدروا ديروها ليديكم، ولكن ما تخرجوش بها الشمس باش ما تحرقش لكم يديكم. وتقدروا ديروا حتى زيت اللوز الحلو ليدياتكم، راه كيرطب اليدين. donc هذه نبذه على الاشياء اللي تقدروا تاخذوها لليدين. تهلاو ليا في ريوسكم البنات، كنبغيكم بزاف بزاف، وتسناوني الفيديو جاي مع واحد ال produit اللي كيحتاجوه العيالات à partir de 40 ans اولا في واحد المرحلة معينه. المهم فيديو جاي غتعرفوا هذا ال produit، تسناوني. الى اول مرة كتشوفوا la chaîne، ما تحرمونيش من ال partage و le j'aime ديالكم، وما تحرمونيش حتى من الضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش ديما يوصلكم الجديد. الغزالات ديالي اللي متبعيني، تمنوا لي الحظ، خليو لي كومونتيرات زوينين، بارطاجيو la vidéo وشبعوه ب les j'aime. كنبغيكم بزاف بزاف، راه les j'aime ديالكم هما اللي كيبينوا الحب ديالكم ليا. الا كتبغيوني خليو لي des j'aime في les commentaires باش نزيد نفرح وباش تكون سهلة انني نخرج من واحد المرحلة اللي كنحاول نخرج منها، صعيبة ولكن الحمد لله كنحاولوا نتجاوزوها. كنبغيكم بزاف بزاف، مع السلامه، ثاني فيديو جاي، الى اللقاء.